السلام عليكم الغزالات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نهاركم مبروك نتوما وعائلتكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تبارك الله عليكم، وتنشكركم بزاف على ال partage ديالكم، على التعاليق ديالكم، وعلى الدعم ديالكم للقناة. ديما كنتحفكم بتفريشات ديال الهبال ما شاء الله، اللوز والكركاع، ديما كنتحفكم بالجديد. لعشاق هذا التاج محل الحر، راه فيه السقلي، تاج محل الحر ما شاء الله، تفريشه هماويه. بالنسبة للناس اللي كيوصيوني على الصالونات الصغار، وهاد الطلامط راه ما غاشي بوحدهم، راه معاهم اللحوف ديالهم. تفريشه تتحمق، شو اللحوف ديالهم، تفريشه باقا بحال جديدة، هماويه. راه قليل فاش كنلقى لكم طلامط فيهم اللحوف ديالهم، تفريشه رائعة ما شاء الله. نعطيكم العبارات، راه فيهم لاستيك والجناب ديالهم ديال البيضاوية، يعني ديك القنوت، يعني فيهم لاستيك وهابطين بالبيضاويه ال simple. نعطيكم العبارات، تيلبسوا الفراش، يعني فاش كيكون لاستيك وكيكون راني كنعطيكمش العبار ديال الجناب، لا كنعطيكم العبار ديال الفراش اللي غتلبس. تيلبسوا 3 متر، الطلميط الثاني 3 متر، والطلميط الثالث 2 متر ونص، معاهم 12 ديال المخاد. هما هادو المخاد، شي ما شاء الله، شو الخياطة ديالهم كي دايرة، تفريشه نقية، يعني في حاله جيدة، بحال جديدة. قلنا تيلبسوا 3 متر 3 متر 3 متر وجوج ونص، ومعاهم يعني غير الوجه، ومعاهم الحوف ديالهم نفس العبار بالحوف ديالهم، ومعاهم 12 مخده، ومعاهم 8 د المساند، 4 بالتكرير تحاته، و4 فاقه، عفوا 4 بالتكرير فاقه، و4 بلا تكرير تحاته. وهادو هما اللحوف ديالهم، تفريشه ديال الهبل ما شاء الله. غير اللي ما بغاش يفرش، لعشاق يعني البلدي، تاج محل الحر. هادو الثمن ديالهم باللحوف ديالهم بكل شيء ديالهم، يعني بلحوفاتهم، راه غير اللحوفات راهما ما شاء الله مقيومين بالثمن، باللحوف ديالهم بكل شيء ديالهم، فقط 1800 درهم، 36000 ريال. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. راه ما شاء الله فيه يعني حرير، الصابرة حرير، وفيهم رشيشات ديال الصقلي. اللي بغاهم مرحبا، 100,000 مرحبا. فقط الناس اللي جاهزين غيشريو، الارسال الى جميع المدن ان شاء الله. والناس اللي كيشوفوا القناة ديالي لاول مرة وعجبكم المحتوى، راه ما شاء الله القناة تهتم بالدرجة الاولى انواع ديال الطلامط الجديدة والمستعمله، والارسال الى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا. فعلوا الجرس واشتركوا في القناة وخليوا commentaire زوين من التعاليق ديالكم الرائعة. كنشكركم جزيل الشكر، وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم.